يا حي يا قيوم يا عليم بما تخفي الصدور يا رازق المحروم يا من بحر جود لا يغور يا ناصر المظلوم يا ناصر المظلوم يا ذا الانتقام ممن يجور يا منفذ المحتوم في الساخط وفي الراضي الصبور قد ضاقت الأحوال يا رب يا الله قد ضاقت الأحوال وضاع الاحتيال والاجتهاد وخابت الآمال إلا فيك يا رب العباد في سامح المأثوم واغفر إنك رب الغفور يا سيد أنا يا سيد لا أصير أنا مظلوم. أسعد الله مساكم بكل خير أيها الأحباب النبلاء. هذا من القصائد اليمنية الجميلة التراثية التاريخية، طبعا الكلمات للشاعر اليمني الكبير القاضي عبد الرحمن بن يحيى الآنسي الصنعاني رحمه الله، والذي عاش في القرن السابع عشر الميلادي تقريبا، من عام هو ولد تقريبا عام 1754 ميلادي، وتوفي رحمه الله في 1835 تقريبا. شوفوا الكلمات، شوفوا الصدق فيها والجمال في مناجاة الله عز وجل، وفي ثقته وفي ثقة الشاعر بعدالة الله عز وجل، وأنه سينصر المظلوم، وأنه منفذ للمحتوم سبحانه جل في علاه، وأنه لا يضيع يعني رجاء من وثق به ودعاه سبحانه وتعالى. رحمهم الله الأولين رحمهم الله. طبعا والألحان من التراث اليمني، من التراث اليمني العريق الذي نفخر به، تراث يمني جميل أعطانا الله إياه لنتسلى به ونستمتع ونناجي الله به ونتسلى. الله ينعم علينا. الله ينصر إخواننا في غزة وفي كل مكان. الله ينصر كل المستضعفين المظلومين المقهورين في كل أرض الله عز وجل. يا رب يا رب أنت حسبنا ونعم الوكيل. انصف لكل مظلوم واقسم كل ظالم وأزل كل طاغية يا الله بحولك وقوتك يا كريم. استعنا بك يا الله، استعنا بذي الجبروت والملكوت. الله ينصر المظلومين في كل مكان يا الله. هذه مشاركة بسيطة مني فيها بوقت دعاء، أسأل الله أن يستجيب هذا الدعاء بحق المطر هذا الجميل وهذا الوقت الرائع في العاصمة اليمنية صنعاء. حفظكم الله أيها الأحباب، ونراكم بخير بإذن الله، وبإذن الله نلتقي على نصر عظيم وجبر لخواطر المكلومين والمجروحين يا رب العالمين. الله يرحم الشهداء ويشفي الجرحى وينصر المؤمنين ويسددهم يا الله. الله يخسف بالمجرمين والظالمين ويزلزل الأرض من تحت أقدامهم.
الله يقذف الرعب في قلوبهم، اللهم اقذف الرعب في قلوبهم وعجل بهلاكهم واضعف قوتهم يا الله. اللهم اشف صدور قوم مؤمنين يا كريم يا عظيم يا جبار يا ارحم الراحمين يا قوي يا عزيز يا من لا يعجزه شيء في الارض ولا السماء والسميع العليم. والحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى الطيبين الطاهرين. بلال أحمد الصبري، بلال أحمد الصبري، الخميس 26 من أكتوبر 2023. شكرا لكم، دمتم بخير.